السلام عليكم. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم صليو على النبي المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. وصفتنا لنهار اليوم راح نديرو كيكة بدون شوكولا بدون حليب. دوكا نروحو على بركة الله لطريقه التحضير. بسم الله وعلى بركة الله. عندنا بيضة بدرجة حرارة المطبخ، عندنا نصف كاس تاع السكر عادي. نخلط المكونات كامل مع بعضها حتى يولي القوام ابيض. شوفوا زي ما عندنا نصف كاس تاع زيت نباتي، ونخلط المكونات كامل مع بعضها. كيكة سهلة اقتصادية، تقدري تستغناي على البيضة، ديريها بدون بيض. نضيفو كاس ونصف تاع ماء يكون دافي. نزيدو النصف الاخر، 2 تاع ملاعق تاع كاكاو النوعية الجيدة. عندنا قرصة تاع ملح، وعندنا ملعقة تاع la vanille. نخلط المكونات كامل مع بعضها بال fouet. كيس تاع خميره الحلويات عفوا. ونضيفوا الطحين بالتدريج اي الفرينة. نزيدو نضيفوا الكاس الثاني. هنايا الكيكه هذه دات لي 2 كؤوس ونصف تاع طحين اي فرينه. نخلط المكونات كامل مع بعضها. ندهن البلاطو ونفرش له الفرينة. نفرغ الخليط. بالطبع ال four يكون مشعل على 180 درجه. نطيبها ومن بعد نرجعوا. نروحوا لتحضير الكريمة. عندنا كاس تاع ماء، عندنا ربع كاس تاع السكر حوالي 4 ملاعق. السكر هنا على حساب الرغبة. عندنا 2 ملاعق تاع كاكاو، رشه تاع ملح، وعندنا ملعقة تاع مايزينا ماهيش معمره اي نشاء. نخلط المكونات كامل مع بعضها ونحطوها فوق النار مع التحريك المستمر. كي تغلي نطفيو عليها. نضيفو علبة تاع crème dessert ذوق شوكولا. هنا العلبة هذه اختياري، تقدري تضيفيها تقدري تستغناي عليها. وصفه سهلة واقتصادية في متناول الجميع وبابسط طريقه. هنا بعد ما طابت الكيكه نخليوها تبرد ونفرغوا كريمة تاع الشوكولا بدون شوكولا. تزيين اختياري. ضفت هنايا الكاوكاو محمص. نكمل نقطعها ومن بعد نتلاقاو في صحن التقديم. هاي الكيكه تاعنا واجدة في صحن التقديم. هنايا خليتها حتى تبرد باه نكمل نصور. لقيت مخلصوها جاتني روعه. نتمنى تجربوها. ولا عجبكم الفيديو هذا تاع نهار اليوم ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء وفي مواقع التواصل الاجتماعي لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.